ويا صباح الانوار، اهلا وسهلا بنات، كي دايرين؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. شوفوا، اليوم غادي نمشيو للبحر، فغادي نجي باش نوجدوا واحد السندويتشات. غادي نشارك معكم العمارة اللي كندير فيهم الاغلبية ديال الاوقات. هاد دابا ديال الصيف كندير هاد السندويتشات هكذا غير الغدا، وبما ان اليوم غادي نمشيو للبحر فقلت نشارك معكم العمارة اللي كندير في هاد السندويتشات. كنشري هاد الخبيزات من ميركادونا، كنحيد لهم هذيك اللبابه اللي كتكون فيهم كامله، كنحيدها لهم باش ما كيجيوش هكذا عامرين باللبابه وما كيجيوش زوينين في العضه. صافي، كنخوي ديك اللبابه كاملة اللي في الخبيزات. بالنسبة للحشوه، كل مرة شنو كندير، ولكن الاغلبية ديال الحشوه اللي كندير فيهم هنا tortilla محكوكه، الكاشير محكوك، الفرماج، البيض، وكان عندي الزيتون وصافي. هنايا درت la sauce، ديروا نتوما اي صلصه كتعجبكم. انا بالنسبة ليا انا وراجلي وبنتي كتعجبنا صلصه algérienne. صافي، يمكن لكم ديروا الكيتشوب، يمكن لكم ديروا المايونيز، اي صلصه نتوما كتبغيوها. ايوا صافي، هكذا كندير شوية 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 من الحاجه. عرفتوا البنات، هادي ساندويتشات كيجيو واعرين. بالنسبة للمليحه، انا ما درتش المليحه لان كيعجبونا هكذاك. بالنسبة لكم نتوما، الا بغيتو تضيفوا شوية ديال المليحه ديروها. صافي، كندير هكذا شوية شوية من الحاجة وكنزيد ندير عليها صلصه، لاننا انا وراجلي كيعجبنا بزاف هاد النوع ديال الساندويتشات يكون هكذا كتحسي فيهم بالصلصه. درت شوية ديال الزيتون من فوق. كنت حاطه تما الطون باش ندير الطون، لان بنتي قالت لي بغات. في الاخر بغات حتى هي، ملي شافت هذيك الحشوه قالت لي ماما غير ديري لي بحالكم. صافي، عمرتهم كاملين، جمعتهم بال papier الالومنيوم وحطيتهم في هاد البورصة هنايا باش تشوفوا. وحده راه مكتوبة ديال بنتي بلا الزيتون، خليتها لها غير هكذاك. ولدي خلاص ما غاديش ياكل لي ساندويتش، درت له هنايا كروكيطات، درت له البيض مسلوق وال tortilla ديالو خليتها له هكذاك. صافي، بالنسبة للمشروبات، جمعنا شوية ديال الماء، شوية العصير للوليدات وراجلي مشروب غازي. وصافي، جمعت هادشي كلشي في هاد الصويك هذا اللي كيحافظ على البرودة. وجيت هنايا لانني كنت ما فطراش، درت غير واحد القهيوه، حتى راجلي ما بغاش يفطر، درت غير قهيوه. هاد الكاس ديال القهيوه شربناه انا وياه. ايوا صافي، درت هاد القهيوه باش نشربو هكذا غير في الطريق، لانني انا الصراحة من ديك النوع ديال الناس، حتى راجلي كيعجبنا نمشيو للبحر هكذا شوية في الصباح، شوية بكري باش كناخذوا راحتنا، كنعوموا على خاطرنا، وحتى الوليدات كيعوموا حتى هما على خاطرهم، ما كيكونش البحر هايج، مازال كيكون مرصي شي شويه. ايوا صافي، خديت قهوة ديالي انا وراجلي وشدينا الطريق. واحد الجو كان اكثر من رائع. المهم خليكم حتى الاخر ديال الفيديو تشوفوا هذا الجو اللي اكثر من رائع كي غادي يكون، باش ما نحرق لكمش المراحل. ايوا صافي بنات، وصلنا، الجو كان غزال، ركزوا لي على هذا الجو كان غزال. صافي، حطينا install ينا تما، البحر كان واعر، كان الماء صافي. هنا وليداتي صافي كانوا دخلوا، درت لهم crème solaire. بالنسبة للكريمه ديال الشمس بنات، انا راني كندير لهم في الدار، وصافي فاش كنوصلوا لهنايا عاود كنزيد ندير لهم. صافي، هنايا انا كنت داخله، شوفوني، الصفا ديال البحر تبارك الله اولا ديال الماء، شي حاجة واعرة. انا الصراحة كيحمقني هذا البحر ديال الرصاص، كيعجبني بزاف بزاف. وعرفتوا الماء ديالو، دابا كندير المونتاج للفيديو تفكرت السخونيه اللي كانت في هذيك الماء، كان اكثر من رائع. صافي، هنايا من بعد كنت دخلت عمت، خديت خاطري وراحتي. هنا الوليدات ديالي جاو باش يتغداو لانكم كان جاهم الجوع. صافي، عطيتهم كياكلوا. في الاخر ولدي ما بغاش هذاك ال tupper اللي درت له ديك كروكيطه وديك الشيء، ما بغاش، قال لي ماما بغيت حتى انا ساندويتش. عطيت لهم تغداو وصافي. كانوا دخلوا هنايا كيعوموا. صافي، دخلوا باش يعوموا لان ما بغاوش يساليو. انا الصراحة عمت، حيدت الخاطر والجنون ديالي وصافي جيت باش نجلس شي شويه، خليت وليداتي كيعوموا غير زعما قدامي قبالتي. بنات، هذا دائما كنديه معايا ملي كنمشي للبحر باش ما كيخليش الوجه انه يتحرق بالشمس ولا هادي، كيحبس ديك التهيج اللي كيكون عندنا في الوجه ديال الحرارة وهذا. فهذا الزوين دائما راه عندي في الثلاجه، وملي كنخرج هكذا لبرا كنديه معايا ضروري، خصوصا في البحر ما يمكنش يخطاني، كنرشو على وجهي، على يديداتي، حتى على الوجه ديال بنتي وولدي. صافي هنا وليداتي كانوا سالاو، لانه صافي عياو سالاو. شوفوني الجو اللي قلت لكم غزال ومشمش ويا سلام، شوفوني الجو كي ولا، عرفتوا تقلب 180 درجه. راكم عارفين الحرارة اللي رحنا كنفوت بها هاد الايام، وسبحان الله والله ما عرفت كيفاش تقلب الجو. قال لي راجلي بان زعما كنا محتاجين شي شوية ديال الشتاء هكذا، ربي يرحمنا بشوية ديال الشتاء. ايوا صافي كملنا ويا البنات، عرفتوا تبارك الله ما شاء الله الشتيوه اللي طاحت ما فهمنا والو والله العظيم. تبارك الله ما شاء الله، راه هنايا كانت كتبدات يلاه كتنقط، عرفتوا في واحد الوقيته وصلنا ان انا وراجلي صافي بقينا غير كنديروا التكبيرات، الله اكبر الله اكبر، لان سبحان الخالق واحد الشتاء راجلي كان كيسوق صافي ما بقاش كيقدر انه يشوف قدامه، لدرجة انني صافي حطيت التليفون من يدي، وسبحان الله باش نهدن حتى وليداتي، لان ما شاء الرحمن هذيك الشتاء اللي طاحت في هذيك الوقيته كما قلت لكم بنات كانت مجهده تبارك الله. وصلنا للدار الحمد لله، راه وصلنا والقلب ديالي في يديا بكثرة الخوف. دوشت لوليداتي، راكم عارفين الحويجات ديال البحر كيدخلوا مباشرة للتصبين. دوشت لوليداتي، hydratيت لهم le corps ديالهم بهاد الكريمة اللي هي زوينة بزاف بزاف. راجلي مشيت درت له واحد ice coffee، لاننا كنا محتاجين شي حاجة نبردو بها هذيك الخلعة اللي دازت علينا في الطريق. انا هنا كنت باقي ما دوشت، وجدت لك كما قلت لكم راجلي ice coffee، الصراحة كيجي بنين في المذاق ديالو هذا. دهنت اولا دوزت شوية ديال sauce chocolat على الكاس، درت ديك المكعبات ديال الثلج، انا مرة كنديرهم ديال الثلج مرة كنديرهم ديال القهوه، صراحة ديال القهوة كيجيو مزيونين في المذاق ديالهم. وهذه la mousse ديال القهوة اللي دائما كنوجد، راني déjà وجدتها معكم في واحد الفيديو، كتجي زوينة وهكذا مرة كنعاود نوجدها، كتجي بنينه وكتعطي ديك المذاق ديال القهوة الروعة، وهكذا كتجي بنينه في المذاق ديالها، كتبرد في هاد الحرارة وفي هاد الصيف. زعما ولات عندي ادمان، ما نكذبش عليكم، ولات عندي هاد التويشيه ادمان. صافي عطيت لراجلي برد، انا صراحة شربت غير شي شوية ومشيت دوشت عليا، لانني كنت اخر وحده غادي ندوش. من بعد ما دوشت بنات ساليت، جيت هنايا هاد الطحين ديال ال force، راني déjà قلت لكم في هذا الفيديو، دائما كيكون عندي في الفريغو في المجمد، كنخلطو اولا كنجمعو بالحليب. انا درت الكمية اللي غادي تكفيني لوجهي ليديداتي ولا الرجيلات ديالي. عرفتوا البنات هاد الوصفة كتحيد لكم ديك الشمس اللي ضرباتكم، كتخلي الوجه نقي كيشقشق وكيتوحد اللون ديالو، كيعطي واحد النظرة واحد الصفاء للوجه. والله ما نكذب عليكم، غير جربوها البنات، خصوصا ملي كتكونوا مشيتوا للبحر اولا la piscine اولا ضليتوا النهار كامل في برا وعاد كتصايبوه. صافي هنايا كنت ساليت كملت كلشي، جنت هنايا شوية المسيمنات، راجلي كيعجبو هذوك المعسلين ديال الرغيفات الفاسيين. وهنا كانت العشية، درت لوليداتي باش يديروا ال goûter ديالهم، عطيتهم شوية ديال العصير، درت لهم شوية ديال العصير وعطيت لهم باش يديروا البرانه. هنا راه كنا ضربناها بواحد النعيسه عاد فقنا. وصافي جيت نصاوب لهم العشاء، انني واقفة في الكوزينة نصاوب لهم هكذا غير واحد البيتزا اللي خفيفة. درت هنايا قطعت عفوا واحد البصيله، شحرت عليها شوية ديال اللحم ديال الكباب ديال الشاورما، وصافي هذه هي العشيوه ديالي وديال وليداتي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. صافي غادي نصاوب هكذا غير البيتزا يعني بهذاك الكباب، وندير عليه شوية ديال الفرماج شوية ديال الزعتر من الفوق، وهذا هي عشانه. صافي حبيباتي هنا غادي نحبس الفيديو ديالي، كنضرب لكم ان شاء الله موعد اخر فيديو اخر، ما تنساونيش من les likes، والسلام عليكم.